اما بالبداية خلونا نهني لبنان يلي بالرغم من كل شيء طلع الثاني عربيا باحتياط الذهب. احتلال لبنان المرتبة الثانية عربيا و19 عالميا ضمن لائحة الدول صاحبة أكبر احتياطي ذهب بالعالم. عم رح تسألوا انه ليه طلع الثاني، انه مين الأول؟ ها؟ إذا مفكرين السعودية أو الإمارات أو قطر غلطانين. لا، الأولى عربيا باحتياط الذهب هي أنا أحلام بنت علي بن هزيم الشامسي، بنت الإمارات وبنت الخليج. الملكة؟ الملكة. الملكة. الملكة أحلام سابقة الكل باحتياط الذهب. مش بس الذهب، الألماظ، المرجان، الزمرد، اللولو، النفط، الغاز، اليورانيوم، حتى البيسة والبوبي. بس حرام أحلامه ما تهند ببرنامجها. ليه؟ الملكة ما تهند لأنه ما لحقت حطت، كيف بدي لك، يعني بدك تعتبر إنه أحلام جاهزة، حطت première، بدها تقلع انكسر ال différentiel. العالم العربي كله عم يحكي من امبارح عن قضية برنامج الفنانة أحلام يلي بدأ عرضه من يومين على شاشة دبي بعنوان The Queen. هالبرنامج تم توقيفه بعد حلقته الأولى. حلو، ما حضرتها. أنا حضرتها؟ أنا؟ لا ما حضرتها، ما فيني اتحمل، قلبي ما بي ظلم جلد بقى صدوم عمورة شوي قرص تعال ولا قرص، أنا الملكة هيك علقوه اسلخوه اشنقوه. آسيا. ايه آسيا آسيا. هلا كمان رح تسألوا ليه وقف ال program؟ لأنه في كتير بكي ودموع. هل لأنه مثل ما قالوا الملكة عم تستعبد الناس؟ بتعملي كل شيء بتطلبه منك أحلام؟ بعمل كل شيء. كل شيء كل شيء؟ كل شيء كل شيء. محمد تعال عندي. شو هيدا؟ أو يمكن ملكة تدمر رفعت عليها دعوى انتحال شخصية. غنت وكأن ملكة تدمر حضرت. لا لا أنا رح يكون المشكلة كانت بالحلوميون. أهلا وسهلا فيكم في المملكة الحلومية. وفي النهاية تشاورت مع المحقق وقررت من هم الحلوميين اللي ما راح يكملوا المشوار. شفت كيف؟ شفت كيف؟ Sorry بس شو هن الحلوميين؟ أوه. سؤال ذكي. أنا بديش بدنا نعرف شو هن الحلوميين. Thank you. رح لك كيف أبو الشاد. الملكة أحلام عندها عشاق. Alright؟ يعني كيف مثلا هيفا عندها ال Haifaholics، كيف عندك اليسا ال Elissians، كيف نانسي عجرم عندها العجارم. فكرت الملكة ليش بدي أسمي عشاق الملكة؟ فكرت هيك قالت الأحلاميين طويلة طويلة، قالت إنه ممكن أسميهم الحلالمة. الحلالمة ثقيلة ثقيلة سايلة. الحلالمة ما بتقطع. لا هلا قالت اخر شيء بسميهم الحلوميين. بس كيف طلعت معها الحلوميين؟ وعيت الصبح الملكة وعيطت للبنت اللي عندها، يا نرجس يا نرجس ايش بدنا نفطر الحين؟ قالت نرجس الحين في جبنة. قالت الملكة اي نوع جبنة يا نرجس؟ ردت دغري نجس، قالت لها عندنا اشقوان، عندنا بلغاري، وعندنا حلوم. قالت لها نرجس جيبي قالب الحلوم. فجبت لها نرجس، قالت حلوم. لقطت الملكة وبلشت، عرفت كيف؟ هيك بالبرنامج، عرفت كيف؟ صلخ بقى وجلد، بلشت تقص فيهم قطعة ورا قطعة. أنا الملكة، قطعة ورا قطعة. آخر شيء طلع معها للملكة قالت لك حسميهم حلوميين. حلوميين. يا حنة. هذا حلوم رقم 1، هذا حلوم رقم 2. لك هذا الحلوم لك محتل طويلة. هو حلوميين هلا. ايه هيدا هون ليك منحني هيك، منحني للملكة. هذا سمع كلمتين جامدين للملكة. يا حلوم انت. وليه حلوم؟ يلا وطي بعد هيك. لازم كان واحد مقصوصة ايده لانه كنت قصتها الملكة او شيء. هول هن الحلومين.